C'est grâce à la SNIM, Taziast, Hondong et l'armée nationale mauritanienne que notre marathon est le seul au monde, ou bien que nous connaissons, qui offre où l'inscription est gratuite, le t-shirt, le dossard et 2 bouteilles d'eau. تعتز الشركة الوطنية للصناعة والمناجم بدعمها لماراثون وادي أبو الدولي الذي يعتبر من أهم الأنشطة الرياضية المقامة في المدينة، ويشترك فيه مجموعة كبيرة من المتسابقين من الداخل ومن الخارج. يسعدني أن أكون بينكم اليوم ضمن وفد رفيع من شركة كينروس تازياست لحضور النسخة 14 من ماراثون وادي أبو الدولي. هذا الحدث الرياضي الذي دأبت الشركة على رعايته والمشاركة فيه منذ سنة 2011. لقد أصبح الماراثون محطة رياضية وطنية بارزة يلتقي فيها رياضيون من مختلف الأعمار والبلدان، كما يزداد ألاقه بمشاركة ذوي الاحتياجات الخاصة الذين نوجه لهم كل التحية والتقدير. شاكرين واجب وحتى الرياضه اللي عدلوا زين عنده حتى عدلوا سنويا ونجهزوا له سنويا نحن نجهزوا له من الشهر السابع الى الثامن والتاسع العاشر نحن نجهزوا له. ماراثون زين ما شاء الله الحمد لله. شكرا لكم تموفر شكرا سليم تموفر. محمد ختار من شركه تازياست
مشارك في الماراثون ل10 كيلومتر، وللتو أنهيت هذه المسابقة والحمد لله. كما أشكر القائمين جميعا على هذا الحدث، وأشكر شركة تازياس لإتاحت هذه الفرصة، كما أشكر سنيم، وأقول أن هذا الحدث مهم جدا للصحة العامة للجميع، وكذلك لربط موريتانيا بالمحيط الإقليمي والدولي. Marathon de Nouadhibou, 7 coureurs à 10 km demi-marathon. So, j'ai retour premier. Hein? Okay. Mashallah, min belti marathon ne vedi mashallah min dogi kam mashallah men ganda nak samin ganyo ka way min dogi nak mashallah vraiment merci beaucoup. زين كان زين ما شاء الله ومشوق ما شاء الله وجرينا ياسر وتعبنا ياسر. شاكرين شركة السنيم على فعل اللي عبد الرزق وجزاهم الله عنا بخير ان شاء الله.